مزبطين لا شي مطور اخويا، ما عرفتناش واش مطور ولا مطوره اللي كيصوب لنا هاد ال design. السلام عليكم الدراري والدريات، هذا راه فيديو طويل غادي نقيموا على دوك السكينات اللي تحطوا جدادين من الواحد حتى على 10. راكم عارفين كنت باغي ندير لكم استعراض على الحساب ديالي، بعدا نخليوها حتى شي وقيته، وكتبوا لي في التعليقات الا كنت باغي نستعرض لكم الحساب ديالي. راه الحساب ديالي راه من المحزوقين، راكم عارفينها، من الفقراء، حتى هو درويش بحالكم، وكان كساب جوهره في الحساب ديالي، هي اللي مازال منورة لي هذا الحساب. بعدا ما علينا، نمشيو نشوفوا هاد السكينات. الدراري باش تكونوا عارفين واحد الحاجة، راه عارفين بزاف ديال اليوتيوبر قيموا على هاد السكينات، بزاف ديال اليوتيوبر راه قيموا على هاد السكينات. بعدا ما غاديش يقيموا بحالي انا، ما غاديش يعرفوا، ماشي ما غاديش يعرفوا اصلا. كارينا كتقول لهم وما قلتوش زوينة راه غادي تحيدهم من الشراكة، راكم عارفين ال plan. انا راه غادي نقول لكم الحقيقة، انا راه محزوقه عليا، انا راه اصلا مقوده عليا باش تكونوا عارفين، وغادي نقول لكم فهمتي، قبيح قبيح، زوين زوين، عندي بيه فيه. عاين اش من skin نبداو من الاول. عين هنا النمير، عين النمير، هاد الرقصة ما نهضروش عليها، نهضروا على السكينات. الرقصة ديال الدخول اللي غادي يشوبي عليها راه مكلخ، راه واكل شي حاجة من غير الخبز. ما رقصه ما تلعبها هادي، اقسم بالله الدراري، اقسم بالله ما رقصه ما تلعبها. غادي خارج لك من الماء، جهز واحد شوية ديال الماء، شني كتخرايا كارينا، شني حيد عليا. دوز الثاني الحوايج ديال البنات. شوف انا راه عندي مع البنات ومع الدراري، فهمتي، بحال بحال، عندي كلشي بحال بحال. عين نشوفوا هذا skin design فيه العافية، الصايه فيها الشراطي، راكم عارفين، دايرة بحال شي وحده غادي للكوزينه طيب لك شي فريت ولا طيب لك شي حاجة. هذا الصراحة انا نعطيوه 5 على 10. وريني الثاني. او لا لا، هذا skin ناضي، هذا skin ديال ال pistache. باش عجبني ال design، شي حاجة برازيليه، شي حاجة برازيليه وشي حاجة haut de gamme. خذوا من هاد. شوف البنات اللي عندهم الجواهر، اللي عندهم الفلوس، اما اللي مقودي عليكم خليكم تنقول لكم شي حاجة مجانية. هادو البنات اللي عندها الفلوس، اللي عندها جواهر، خذ هذا، ما تاخذوش هذا. بعدا ملي تلفوا في 100% يجيكم هذا، وتا تخسروا بزاف ديال الجواهر عاد يجيكم هذا. دوز باش ما يجيش الفيديو طويل. هادو سكينات 10 على 10 نقولوا صراحة، وحنا راه مقودي علينا، عندنا صفر جوهره، ما عندناش الجواهر. اللي كان عندنا الجواهر كنا شوبينا، واصلا واخا يكون عندنا جواهر راه ما غاديش نشوبيو. هو قال له شوبي. الاستحمام، الرقصة ديال الاستحمام يستاهلوا الناس ديال الجواهر، ناضيه الصراحة، الله الا ناضيه. هاي skin هذا، هاي نشوفوا skin الصراحة، السروال مسربط ما تماش باش نجيكم نيشان. الصدرية ناضيه ناضيه. وريني الراس، الراس ويلي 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 haut de gamme. الراس الصراحة هو اللي خصكم تخسروا عليه الجواهر، 3000 جوهره وكذا وهذا. وريني هذا الصراحة، بدا ما قيمناش على هذا، نقيمو. شوف هذا نعطيه 8 على 10. هذه الصراحة هانتوما كتشوفها مزبطين لا شي مطور اخويا، ما عرفتناش واش مطور ولا مطوره اللي كيصوب لنا هاد ال design. هذه الصراحة بعدا شوف غير الشعر والنضيضرات وديك القطيطه ما شايفيناش حنايا شحال هذه، فهمتي، بحال اللي كينوعوا لنا ال design. الصراحة ناضيه، نعطيوها 7 على 10. دوز. او هذا نشوفوا هذا السروال، شوف السروال كي داير، والسروال مسربط، ودير لنا شي سروال غليظ، شي سروال كذا، ما فهمتش انا شنو هاد الشيء. عين الصدرية الصراحة شوية مهيبة بعدا، فهمتي. عين باش ما نحكموش، عين نشوفوا ال skin ديال البنت. oh my God، شنو هادشي؟ شوف انا والله ما نهضر، انا اقسم بالله ما نهضر. شنو كيبان لكم في هاد ال skin؟ skin خادمين عليه بالمزيان. شوف ديال الدري، شوف ماسخ ماسخ، هذا اللي دا هاد ال skin مكلخ بالعربية. ما تقوليش راه صاحبي دابا هذا skin، هذا ولا قلتي لي skin professionnel، انت راك مكلخ واللي عاد بادي جديد من الاخر. هذا نعطيه 1 على 10. علاش؟ بالجواهر واستفزوا اللاعبين ديال الجواهر. اما ديال البنت شوف حورية البحر، شوف التكنيك، شوف اصاحبي، شوف هذا يستاهل 10 على 10. ماشي على حساب الجواهر ولا الفقراء، على حساب ال design خدموا عليه بالمزيان. انا ما عرفتش كارينا مع البنات، كارينا كيعجبوها البنات، شي مطور هذا. هاد السكينات شوف ما غاديش نهضروا عليهم، نخليهم فيديو ماجي. واللي عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش المتابعة ديالي، وكتبوا لي وشوفوا ديروا التفاعل، وكتبوا لي في التعليقات بان بغينا الجزء الثاني على هادشي ديال التقييمات. شوفوا لا قلتوا لي الجزء الثاني، عين ها هي خدمة connexion. شو انا ب connexion غنقطع لكم الفيديو. لا قلتوا لي الجزء الثاني اقسم بالله ها غادي نقيم لكم على هاد الحسابات، على هاد السكينات. شوفوا ها. غنفضحوا العالم وغادي نفرشوا العالم ونقولوا شكون السكنات اللي يستاهلوهم البنات واللي ما يستاهلوهمش، فهمتي؟ ولا بغيتوا نستعرضوا لكم الحساب ديالي كتبوها لي غير في التعليقات وتفاعلوا الدراري وتهلاو.